هاد ال automation هادي غتهنيك من الحماق الراس ديال التفتيش على ال meme coins والفتاش كامل، les détails كاملين. غتشبر، غتفلتري لك وغتعطيك احسن ما كاين في ال marché اقل من 5 دقائق. واذا بغيتي هاد ال automation هادي، اولا commenter اتلاس روب وانا غنسرد لك فابور في ال Discord server ديالنا. So هاد ال automation هادي الخدمة ديالها ساهله، اللي ماشي شي حاجة صعيبة بزاف، وانا اكسبلينيتها كاملة في فيديو اليوتيوب حتى هو غتسيبو من عند commenter اتلاس روب. الخدمة ديالها هي كتبار كتجيب لك ال coins تقريبا 70 100، depends على paramètres اللي انت غتحطهم لها هنايا. موراها كتبار كتاخذ هاد les coins هذا ما كتفلتريهم اولا بال market cap، ال liquidity، trust score، وبزاف ديال العوامل يعني كاملين. شبرت مع درتهم في واحد الكود تما وحطيتهم باش تفلتري لنا. اذا جيتي تشوف هنايا، من 70 coins خرجت لنا تقريبا خمسة ديال ال coins هما اللي صالحين، يعني فيهم تقريبا شي حاجة غتبومبي قريب. وهاد خمسة ديال ال coins كاملين كتمرجاو ال data ديالهم، كتجمع، كيتفلتراو، كيتعطاو، كيتفيداو عنا، كيمشيو CryptoPanic. CryptoPanic اش كيدير؟ كيجيب لك ال news الاخرين اللي وقع على هاد الكريبتو هذا ما والبروجيات ديالو، شنو كاين في ال team، شنو كيتحرك. et après كيتسردوا لنا عن هاد ال agent اللي كوديتو. اش كيدير؟ كيشبار كيجبد لك ال data، كيعطيك واحد ال summary، ال résultat اللي كتكون بحال هكا. شوف معايا مزيان، كتكون واحد ال résultat اللي فيها ال market cap، ال volume، les sites ديالو، شحال طاحت، شحال طلعت، وشحال فيها هاد liquidity وبزاف، والناس كيف يعني sentiment ديالهم على هادو ال coin. واحسن حاجة في هنايا اللي زدت هو ال personal suggestion، يعني هذا الروبو هذا كيشبر من داكشي كامل اللي عطيتي له، كيقول لك كيبان له في هاد ال coin هادية. Okay، وبزاف ديال الحاجات. هاد ال automation هادية انا دات لي يومين باش نصاوبها، انت غدير لك 5 دقائق باش تصاوبها. علاش؟ حيت انا عطيك ال blueprint ويتقام عليك كلشي فابور. شبار commenter اتلاس روب وانا عصر لك brother. Peace.